بهذيك الطريقة كاع طيح شي روح، الله يستر يوقع شي مشكل ولا الشيطان يدخل ويديروا شي motif كبير. قال لي من الاحسن خذ لك شي دويره، شي garçonnière، شي appartement اسيدي نتعاونوا معاك الا ما عندكش. هادشي علاش تفاهمنا انني غنجلس انا عند خوالي حتى يمشي هو يكري ليا شي كويوه فين نجلس، حيت ما بقيتش قاده نتحملهم. وعاد البنات الحاجة اللي بغيت نعاود لكم مهمة في قصتي هي ان مني جا انا السيد وبغى يخطبني وتزوج بيا، قالوا انه خدام عنده طوموبيلتو كاينه الدار فابور، ما سولناش على ال salaire. حنا عيب عندنا انك تسولي على ال salaire، وهذا خطا فادح جدا. انا راجلي، حيت دابا راه كنعاود لكم هذا الشيء راه تقريبا وقع ليا، المهم دابا تفهموا القصة. راجلي انا لقيته خدام ب 46000 ريال. 46000 ريال اش غدير ليك؟ واش غتوكلك ولا تشربك ولا تقري لك الولاد ولا؟ ما سولناش حنا بغينا غير الاصل ولد الناس وهادي وهادي، وهذا غلط. سولو ال salaire ماشي مشكل، شحال الانسان كيشد. مشى راجلي وداك الشيء اللي قلت ليه بحال كنت عارفه. دازت واحد يومين ما بقاش كيجاوب في التليفون. دازت تقريبا واحد 5 ايام ما بقاش السيد خبر، بحال تقولي خصنا نديرو في مختفون. صيفط ليا message: السلام فاطمة الزهراء، انا كنحماق عليك وكنموت عليك وكنبغيك وكنبغي بنتي، ولكن كيبان لي باللي وصلنا لنقطة النهاية. انا ما كنقولش لك انت اللي ظلمتي وما كنقولش لك انت اللي خايبة، حيت كنعرفك عن قرب. انا عائلتي هما اللي بغاو يفارقوني معاك، وراه وصلوا للنتيجة ونجحوا وربحوا، وانا كنرفع الراية البيضاء، رايه الاستسلام. عرفتي ديك الهضرة ديال الكيلو، نتفارقوا بنت الناس كما تلاقينا نتفارقوا. قلت ليه هي الاولى، حتى انا صيفط ليه message، ما عيطت ليه ما والو، صيفط ليه message قلت له هي الاولى، حتى انا ما عندي حتى شي مشكل، الله يسهل علينا وعليك. قطعت ونشرت رجليا وبكيت بكيت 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 حتى كبيت كنتري وشبعت من البكا وانا نوض. قلت شوف اش غديري، غادي نخلي بنتي هنايا وغادي نخرج نخدم. كنت انا اصلا خدامه، خالتي تبارك الله حلاويه، ندخل ندير نقلب هذا ونوض نكون capable نصرف على بنتي، ما عندي ما ندير به. ياك هو اللي جا ولحني الزنقة، هو اللي ولد معايا وما قدرش ياخذ لي الحق ديالي. صافي قلتها لخالتي، قلت لها شنو؟ قال لي شنو؟ لا وراه يمكن غير معصب وراه هادي، وصبري وتنتي راكي قاصحة وتنتي راكي دايرة بحال هادي ودايره بحال ال train، ديري الماء منين يدوز وديري. بلوكيتو من ديك النمرة من صيفط ليا ال message. تقريبا دازت غير واحد 6 ايام وبدا يعيط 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 من النوامر الاخرين، يدير النمرة ويعيط نبلوكيها، يدير النمرة ويعيط نبلوكيها. تعيط على خالتي، واحد خالتي كيهضر معاها بزاف، قال لها راه فاطمة الزهراء ما كتجاوبنيش وهادي. قالت له خالتي وانت انت صيفط لها هادي وهادي وانا عرفتك غير معصب وهذا وكذا. قال لها وي راهي كتمعصب وما عرفت ما نشد، مشيت لهنا نتشوى مشيت لهنا نتشوى وما عارفين نصد وهادي، والكراره ماشي ساهل، وانا على الاقل هنايا ساكن فابور، وانا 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 كاع رحلت ولقيت كاع الكرا، ما عندي فراش فين غادي نلقى، خصني الثلاجة وخصني الماكينة وخصني هادي وخصني هادي وخصني، ولكن انا باغي مراتي وباغي بنتي، ما نقدرش نتفارق معاهم. انا غير تعصبت وقلت هذيك الهضرة، قولها ديبلوكيني. جات عندي خالتي قالت لي ديبلوكي، ديبلوكيتو هضر معايا. قلت له انا غير قلت لك بغيتي نتفارقوا نتفارقوا، بغيتي تكري ليا كري ليا، شوف انت واش قال لك راسك. جا من بعد واحد 3 ايام عندي طلب السماحة وجاب شي حاجة في يديه، قال لي راه غادي نكري. قلب واحد الدويره على قد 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 الحال، هز فقط حوايجي حتى الناموسيه، قلت ليه مو ما تهزاش حتى حاجة، ما هزها، حوايجي وحوايج بنتي. قلت ليه ديهم ليا لديك الدار، انا غادي ندير الكارطون ننعس عليه، الا داك stress وداك العصب انا ما كنصبر ليها، با كنصبر ليه، ولكن خواتات كلهم يجيو عليا هاو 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 هاو. ويلي لا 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 خويا، انا ما تزوجش باش يكونوا عندي 5 ولا 6 ديال العجوزات. داكشي البنات كرا ليا، عاونوني خوالاتي الله يسهل عليهم ويجازيهم بخير. هذه عطاتني مقالي، هذه عطاتني هذه، هذه عطاتني هذه، تفارضوا ليا في داكشي اللي خاصني، تفارضوا ليا في كل شيء. وانا باقا عند خوالي. هزيت داكشي، جاب transport، طوموبيل حيدوها ليه، قالوا ليه الطوموبيل حيت مو عاطيه النص في الطوموبيل. اللي سمع الطوموبيل يقول واش هادي البي ام، قال لي راه حيدوا لي الطوموبيل. قلت ليه ماشي مشكل، رحت لديك الدويره وبردوا ودنيا، عرفتوا بحال طلقات عليك ديك الشتا، ديك الشتا اللي ما كتعلمش. وطلقت عليك في شي شارع طويل ما فيه لا شجرة لا حجره، وبقات من السما، وهي في واحد اللحظة كتوقف، كتفاجئي وكتخلعي وكتفرحي، وفي نفس الوقت كتقولي ناري عندك عاوتاني ترجع. هادشي اللي وقع ليا. دخلت لدويرتي، سديتها عليا، قطعت معاهم 3 سنين. كيهضروا مع ولدهم، كيمشي لعندهم، انا ما كنمشي عندهم، ما كنشوفهم حتى من البنت كيديها ويديها حتى يشوفوها ويجيبها. اما انا قلت ليه انا عائلتك بعادين عليا، الله يسهل عليك، سير لعندهم، شري ليهم، حزمهم فوق ظهرك، غير انا يبعدوا مني حيت ما شفت منهم حتى شي حاجة مزيانه. دازت 3 سنين الحمد لله، ترقعت قاديت داري، دخلي تقولي عاوني خوالاتي، وتا انا كنتميقر من هنا لهنا. راجلي بدل ديك الخدمة، سبحان الله كان تابع لي النحس غير معاهم ملي كنت معاهم في الدار. ترقع ولا كيشد واحد 64,000 ريال، ولينا عايشين مزيان، ماشي نقول لكم مبرعين، وانما بخير وعلى خير. من بعد 3 سنين من الايام كتعيط عليا وحده من خواتاتو، دوك الشمطاوات، الو فاطمة الزهراء كي دايرة، لاباس عليك، بخير؟ انا تخلعت غير سمعت الصوت، رجعوا لي كاع الذكريات ديال الماضي. شو واقع؟ قلت لك لاباس، مالك كتعيط عليا؟ مي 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 مالها امك؟ مال خالتي؟ قلت ليها اختي جاتها الجلطة وطاح عليها النص ديالها وطاح لسانها وما بقاتش كتهضر. واختي مالك كتعيط عليا؟ انايا كنقول هادشي مع راسي، حنا دابا رانا في ال clinique وعبد المجيد تا هو هنا، غير بغيت نقول لك لا بغيتي تجي. عيطت لخالتي باش نتشاور معاها، قلت لها راه شنو شنو شنو، ما عرفت واش نمشي ولا ما نمشيش. ولا قالت لي على تمشي وما تمشيش، وجدي راسك، قالت تمشي، وتا انا راني غادي نجي ونعيط على خالتك فلانه. مالنا ولينا يهود، واخا بيناتنا وبيناتنا وبيناتنا، ولكن راه حنا ولاد الاصل، غتمشي وتشوفيها في سبيل الله لوجه الله. تما كانت التصليح ديالنا وتصالحنا، دخلت وشتا وخرجت عاوتاني لدارها، وليت كنمشي عندها وبقيت انا في داري. حتى وقفت على رجليها ولات مزيان بخير وعلى خير. هي ما كانت لا جلطة لا والو، غير زعما هي باش، حيت من بعد مني جات لدارها وكنمشي انا، بداو عاوتاني ايوا ما كاين ما اثر في امي، ما كاين اللي اثر في امي قد الخرجه ديال مجيد من الدار. خرجوا ولادها كاملين وخلاوها مسكينه، وبقات مسكينه بوحدها في الدار، كتطلع في الدروج وتشوف وتحسر، وبنات 3 طاج وتقاتلت عليهم. عرفتي لا سمعتيهم تقولي هادو مظلومين، تقولي انا هي بنت الحرام، ولا اللي كنشدهم نديرهم في الشوايه، وهما غير دموع التماسيح. ما وقفت على رجليها حتى ركبوا فيا الجنون والعصاب والمرض والقولون العصبي بهذيك الهضرة ديال راه مجيد مني خرج. ما كيقولوش انا مجيد، ومجيد شكون اللي جرو؟ فاطمة الزهراء. donc انا هي السبب ان امهم قال لك تشلات، وهي ميله فما لواحد الجي قالت لك راه ما قداش على اللي تشلل، وجاتو الجلطة مابقاش كينوض. بعد سيمانه ناضت كتمشى ودارت طابليتها ودخلت للكوزينه. ما علينا البنات، تما قال لي خوهم غادي نعرض عليهم، قلت لي ماشي مشكل عرض عليهم. عرض عليهم، جاو لعندنا. ملي دخلوا صافي تصدموا ويشوفوا في الحيوط ويشوفوا ويصوتوا، زعما فين درتي هاد الشيء، اش درتي، كيفاش درتي. وحده من خواتاتو كنشوفها بعيني تهبطات الزربيه ديال الصالون وهي كتقيسها زعما كي دايرة هاد الزربيه. ومن هنا البنات بدات العلاقة عاوتاني رجعت بيني وبينهم. امو كتقول لي عافاكي وجيبي ليا نشوفها. دابا انا كنهضر معاكم راه عندي 3 ديال الوليدات، دابا انا كنهضر معاكم راه عندي ما شاء الله 32 عام، ودابا حاليا راه انا عجوزتي دايرة ليا القلق. وليت كنمشي عندها صراحة كتعاملني مزيان، وجيبوا لفاطمة الزهراء وحطوا لفاطمة الزهراء واجي فاطمة الزهراء وجلسه فاطمة الزهراء وشنو بغيتي، وبغيتي هادي، بغيتي النعناع، بغيتي الشيبة. كتقول لي اجي رجعي سكني معايا، راه هي الدار الفوقانيه، ما نعطيكش انا البيت، نعطيك الدار كلها والساروت ديال البارطما، ديري ساروتك ودخلي، ولكن غير تونسيني ويونسني ولدي عبد المجيد، ونشوف هاد الوليدات هادو كيطلعوا ويهبطوا حدايا، وخواو عليا وليداتي وبقيت غير بوحدي. وما قلتش لكم مني انا مشيت في حالي، جات وحده من بناتها كانت كاريه سكنات في واحد البارطما تما، يعني لا رجعت مثلا انا نسكن انا والشيخ والعجوزه وخو راجلي اللي ما مجوش. ونسكن مع واحد اللفعه قرطيطه هي وراجلها. مني هاد اللفعه كتسمع هذاك الشيء كتقول ياه وجيو وتونسوا الدراري مع بعضياتهم وتبقى تلوي في عينيها وتدور. هي ما بغاتش، ولكن ما تقدرش تقولها ليا في وجهي. راجلي كيضغط عليا، ولكن البنات انا حرت، كنقول لا ما نمشيش ما نمشيش، غادي نمشي غادي يبداو عليا عاوتاني المشاكل. والحمد لله دابا كندير القرعه، كنبريكولي، كنحاول ندير شي حاجة دراسي، كنحاول نتعلم شي حاجه، ندير شي حلوة من الدار، كنعرف انا اصلا الحلوه. كنقول غادي نمشي عاوتاني تما غادي غير نتبلوكا. عايشه انا دابا بخير، واخا هو راه مزيرين شي شويه، حيت قلت لكم راه كاريين. والحمد لله خوالاتي ملي كتخصني شي حاجة هكا يعني نقدر نسلف، نقدر هذا، وانما هي ضاغطة عليا وكتبين لي الحرير العكوزه. اما خواتاتو راه خلاص راه مبينين ليا بلي راه ما باغيينيش. ايوا البنات وانا حيره، وهنا كتسالى قصتي وكتسالى حكايتي، وهذا هو الموضوع اللي بغيتكم تنصحوني فيه. وريتكم العائلة.